السلام عليكم خالتي، مرحبا بكم هنا في une nouvelle vidéo AutoCAD. في la vidéo تاع اليوم راح نتعلموا l'outil aligné. L'outil aligné c'est quoi? Quand on a par exemple un objet هكذا، عندنا هاد l'objet هكذا وعندنا une ligne هنايا، une ligne. هاد l'objet راني حاب نجيبو aligné مع هاد la ligne. واش ندير؟ suffit نسيليكسيوني l'objet هذاك، appuyer je clique aligner في الكلافيي، نكتب aligner اوكي، نحكم لو بروميي بوين تاعي نحطو هنايا، نزيد نحكم لو دوزيام بوين نحطو هنايا كالكو هنا نابورت او في لا لين هادي، ليسونسيال يكون aligné. après je clique le bouton droit de la souris. après يقول لي mettre les objets à l'échelle des points d'alignement، نقول non. لو كان ندير وي نشوف لوبجي ديالي يكبر، لو كان ندير نو لوبجي ديالي يجي اليني مع هاد لا لين مي يبقى في لا ميم طاي. نعاود ندير كونترول زد ونشوف دوزيام بروبوزيسيون، جو سيليكسيون لوبجي، نجي هنايا نكتب اليني اوكي، نحكم لو بروميي بوين تاعي نحطو هنايا، لو دوزيام بوين نحطو باغ اكزومبل هنايا، كليك دروا ابخي ندير وي، نشوف بلي لوبجي ديالي كبر على حساب هاد على حساب لي دو بوين اللي خيرتهم. فوالا باغ اكزومبل عندي اون لين هكذا اف8 هكذا، وعندي ان اوبجي هكذا، راني حاب نجيب هاد لوبجي اوليو نديرلو اورينطاسيون ولا نديرلو روطاسيون اي تو، نجيبو ديريكتومون نحطو هنايا. دونك واش ندير هنايا جو سيليكسيون aligné. après نحط le premier point هنايا، نزيد le deuxième point هنايا، كليك دروا بلا سوري، après ندير نو، نشوف بلي لوبجي ديالي دار على حساب لا لين ديالي. فوالا pour l'outil aligné. j'espère la vidéo تكون عجبتكم. ان شاء الله اذا كنت ما فهمتوش عفسه ولا خلوها لي في ان كومونتير. يعطيكم الصحه، السلام عليكم.